Clic Clip. Numéro تما préféré 47. VI Prod. Yo صونات la cloche، هاو الكليب وهاو التيز. زاروني cible شكون؟ Sniper visé بالليزر à gauche سمعت. نبيح بيح ابي راهو حي. زهر 47 طاح في بنادم vrai نعرف vrai intime معاه و vrai شغل جوزنا ايامات بين بزاف 2009 دايا ابي حاجة اخرى. ابي parmi les anciens اللي كانوا في الراب دونا كان مع groupe تاع درتي ساس تاني عباد لي واحد ما يكذبش، تا تكذب التاريخ ما يكذبش. دخلوا حاجة جديدة للجزائر، دخلوا tendance جديدة للجزائر، وابي كان فيها، كان في هذوك les guerriers اللي شغل داروا هاد الحاجة. نهضروا على الكليب هذا، la prod عندنا الشك فيها، مستر فيفو في la prod. Donc مع فيفو شي انسان اللي عنده الوقت باش يحط حوايج banales ولا تما كيحط لك حاجات raisonnées في ودنك، parce que هكذا شغل même يحط لك هو حوايج ما ممكن ما يعجبوكش les flows ولا تريا غير جا الموسيقى. حنا شفنا مستر ابي خدم، حط flow شباب، حط flow شغل مع طونج، حط ego trip شباب، même les punchlines تاعو كانوا شابين. عجبني ثاني في deuxième couplet في الاغنية هذيك قال les soldats تاع الراب كاع ماتوا، كانت النية عفسه ومن بعد شغل يقتلوك يمشوا فوق جنازتك. لا شغل هضره شابه بزاف، هنا شغل كان تشبيه معين راهي باينة. هنا هضر زوا parce que صح تحس باللي شغل اللي كانوا يرابيو حتى رابوجيه كاع ماتوا. شكون قتلهم؟ قتلهم هذاك اللي كان يسمع فيهم، اللي كان fan ديالهم، ومن بعد هو قتلهم بيدو باش يمشي بجنازتهم. Alors que هو à la base كان fan وكان خلينا هادي شابه بزاف، سمعتها déjà ما شاء الله. تسمى التاريخ تاعنا يا notation تاعها راهي باينة ما شاء الله. خليهم ينبحوا. ما تنسوش تبعونا على les réseaux sociaux.